Hi everyone, welcome to Medicine with Ali's again. راح نكمل ونتكلم عن الديابيتيز medications. طيب الديابيتيز medications يا جماعة very important subject. طيب مهم في الفاميلي، مهم في الانترنال ميديسن، مهم for your future exams. طيب وكمان حنتكلم عن الهايبوغلايسيميا. حنتكلم عن مين؟ عن الهايبوغلايسيميا. ليه؟ لأنه في أشياء حنقولها في الهايبوغلايسيميا you might not find anywhere else. وياي؟ لذلك you trust me you want to watch this. طيب لما نتكلم عن الديابيتيز medications حنا بنقسمهم إلى إيش؟ oral or injectable. وياي؟ أول حاجة تسويها إنه حقسمهم إلى oral و injectable. ليه؟ لأنه لما نقول oral medications أو لما نقول diabetes medication نقول إنه كلهم oral except 3. مين هم هذول الثري؟ هم الاميلين اجونست اللي هو البراملينتايد، جي ال بي 1 ريسبتور اجونست اللي هم التايدز، والانسولين. طيب اوكي، اذا لما نحكي عن البايجوانايد اللي هو الميتفورمين، الميتفورمين هو البايجوانايد هي البيج فاميلي، والميتفورمين هي one part of the family اللي هي البايجوانايد. طيب الميتفورمين بينعطى اورال ولا انجكتبل؟ الميتفورمين اورال. ليه؟ لانه زي ما قلنا كلهم اورال اكسبت البراملينتايد، جي ال بي 1 ريسبتور اجونست اللي هم التايدز، ومين؟ والانسولين. رائع. طيب ايش الميكانيزم اوف اكشن اوف ميتفورمين؟ ازاي بيشتغل ميتفورمين؟ اولا قبل ما نحكي عن ازاي يشتغل الميتفورمين لازم نقول انه they love this question انه where does metformin work؟ اوكي احنا حنحكي عن mechanism of action انما they love to ask you where does metformin work؟ اوكي حنجي لها بعد شوي. metformin بيعمل increase الى الانسولين sensitivity، ولكن most importantly اللي هو الاهم انه بيقلل الهيباتيك glucose production. I'm being very careful while choosing my words. okay بيعمل reduction in the hepatic glucose production. يعني ايش؟ يعني بيشتغل فين؟ بيشتغل على الليفر. بيشتغل على الليفر. طيب اذا السؤال اللي حيجيكم غالبا انه فين يشتغل الميتفورمين؟ اوكي الميتفورمين يشتغل in the liver، بيقلل الهيباتيك جلوكوز برودكشن. هيباتيك جلوكوز برودكشن ازاي؟ بيقلل جلوكونيوجينيسيس وبيقلل glycogenolysis. طيب حلو. طيب clinical use and high yield fact about metformin. ايش اللي يهمنا about metformin؟ يهمنا انه الميتفورمين هو ال first line agent to begin with in type 2 diabetes mellitus when the hemoglobin A1C is below 10. Okay, when the hemoglobin A1C is below 10, the first line agent we are talking about metformin. طيب metformin. طيب الميتفورمين ممكن يعمل modest weight loss. يعني ايش modest weight loss؟ يعني very slight weight loss. عشان كذا احيانا some will say انه لا هو اساسا weight neutral. الميتفورمين is weight neutral. وسام will say انه لا هو اساسا بيعمل modest weight loss. وبالتالي it is good to know انه هو بيعمل اما يكون neutral او بيعمل modest اللي هو slight اللي هو شويه بيقلل الوزن شويه. طيب اوكي ايش كمان يهمنا في الميتفورمين؟ يهمنا في الميتفورمين انه هو الميديكيشن اللي بنستخدمه في prevention of type 2 diabetes mellitus. في مين؟ في الناس اللي عندهم impaired fasting glucose tolerance. طيب ايش الديفينيشن حق impaired fasting glucose؟ كلمة impaired fasting glucose معناته glucose أكثر من 100 or between 100، أحسن نجي ونقول إنه هو between 100 and 125 ملغرام per deciliter. طيب لما يكون أكثر أو يساوي من 126 this is the diabetic range. طيب هذا the pre-diabetic range اللي بنسميه impaired fasting glucose. نسميه إيش؟ impaired fasting glucose. طيب عندك الحاجة الثانية بقى اللي impaired glucose tolerance. اوكي ايش الديفينيشن تبع impaired glucose tolerance؟ هو حيكون من 140 إلى 200. This range حنسميه ايش؟ حنسميه impaired glucose tolerance. Impaired glucose tolerance. Right. إذا في induced patients pre-diabetic patients ممكن نستخدم لهم ايش؟ الميتفورمين بلس طبعا of course lifestyle modification. اوكي؟ رائع. طيب الميتفورمين كمان يحبوا هذه المعلومة انه الميتفورمين is euglycemic. يعني ايش euglycemic؟
هو فعلا بيقلل الهيباتيك جلوكوز برودكشن، عشان كده يا جماعه بيشتغل فين؟ بيشتغل في الليفر. طيب حلو. انما ما بيعملش هايبوغلايسيميا. No hypoglycemia with metformin. Metformin is EU glycemic. Okay, metformin is EU glycemic. طيب ايه السايد افكت تبع الميتفورمين؟ الميتفورمين is a very excellent agent والسايد افكت is mainly GI. okay, mainly الميتفورمين الناس اللي بيستخدموا الميتفورمين بيشتكوا من GI side effect. okay, بيعمل لهم diarrhea، بيعمل لهم nausea. okay, and these are the most common side effects they love to ask you about in exams, about the most common side effect of metformin, and you jump to lactic acidosis. No, it's not the most common side effect. اساسا اللاكتيك acidosis بيحصل mainly in susceptible patients وياي، الناس اللي الهوسبيتالايز، الناس اللي عندها سيبسس، الناس اللي عندها الاي جي اف ار اقل من 30 اللي هو الجي اف ار glomerular filtration rate. اوكي، وبالتالي those patients هم اللي susceptible لللاكتيك acidosis. طيب كمان الميتفورمين ممكن يعمل ايه؟ B12 deficiency. اذا خلاصه السايد افكت تبع الميتفورمين جي اي هو الموست كومن سايد افكت. اوكي، لاكتيك اسيدوسيس بيحصل في الناس الهوسبيتالايز او الناس السبتيك او الناس اللي عندهم رينال فيلير. اوكي، عشان كده يقول لك ايه؟ لا you don't start metformin لما الجي اف ار يكون اقل من 30 and you discontinue، توقف الميتفورمين لما يكون الجي اف ار اقل من 30. ليه؟ لانه بتخاف انه البيشنت هذا ممكن يدخل في سيفير لاكتيك اسيدوز، فيتال لاكتيك اسيدوز وياي، وبالتالي لما الجي اف ار يكون اقل من 30 you stop الميتفورمين. نرجع ونقول GI side effect most common lactic acidosis is very severe. and الحاجة الثالثة هي B12 deficiency. they love to ask you about this B12 def اللي هي B12 deficiency. طيب حلو. very quickly ال B12 deficiency ازاي تيجي؟ تيجي بانيميا plus neurologic manifestation plus macrocytic megaloblastic anemia. اوكي طيب الكونترا انديكيشن تبع الميتفورمين you don't start and you discontinue and do not start metformin لما يكون الجي اف ار اقل من 30. الحاجه الثانيه of course لما يكون البيشنت عنده metabolic acidosis يعني patient with metabolic acidosis you will not start the patient on metformin. And by this, we conclude the section on the general introduction to diabetes medications and the metformin, and we will continue in the future videos.